Salam alaikum, toujours dans le chapitre de la géométrie plane, on va aujourd'hui traiter une nouvelle leçon, le produit scalaire. Comme souvent, je vais expliquer simultanément en français et en arabe. إذا بالنسبة للدرس هذا ديال لو برودوي سكالير فهو مفهوم في الرياضيات ولكن كيتستعمل بزاف في الفيزياء، لهذا حاولوا تركزوا معايا خلال هاد الحصة هادي باش تمكنوا من استيعاب المفاهيم الأساسية. أول فقرة عندي دي غابيل متعلقين بلو كالكول فيكتوريال اللي شفنا في الدورة الأولى. عندي هنايا ان فيكتور أ بي، لا نورم دو فيكتور أ بي كنرمزو ليها بهذا الرمز هذا، هي ماذا؟ هي لا ديستانس أ بي. دوزيام نوسيون متعلقة بلا سوم أونتر دو فيكتور. إذا هنايا عندي حالتين، الحالة الأولى إلا عندي الفيكتور أ بي إي أ سي دوك عندهم نفس لو سومي، لو ميم سومي اللي هو أ، فالمجموع ديال أ بي بلس أ سي كنطبقو خاصية ديال لو بارالوغرام متوازئات له. دونك كنشئو النقطة دي بحيث الرباعي أ بي دي سي يكون ان بارالوغرام. On écrit AB plus AC est égal à AD. Deuxième relation, on dit AB plus BC est égal à quoi? Est égal à AC. Vous connaissez l'expression, il y a la relation de Charles. Troisième rappel, la multiplication d'un vecteur AB par un scalaire lambda. يعني جودة ديال واحد المتجهة AB في واحد لو سكالير لامدا، واحد العدد حقيقي لامدا، هي ماذا؟ هي واحد لو فيكتور كنرمزو ليه بهاك التعبير هذا لامدا فوا أ بي، هادي متجهة صافي. دونك عندي هنايا ان سكالير لامدا في متجهة أ بي كتعطيني متجهة. ولكن انتبهوا مزيان هاد النقطة هادي، لا يمكن أن نقول بلي أ بي وفي أ سي جداء ديال أ بي فوا أ سي، هذا التعبير لا معنى له، مستحيل نلقاو جداء ديال متجهتين. دونك هنا لا مولتيبليكاسيون اونتر دو فيكتور نيكزيست با. دونك حاولوا مزيان تذكروا هادشي اللي لكم هنايا، مبغيتش من فضلكم نشوف كلام يكتبوا ليا مثلا جداء متجهتين، هذه كتابة لا معنى لها. نمر الآن للتعريف ديال لو برودوي سكالير. Donc, le produit scalaire est une opération algébrique qui associe à deux vecteurs un scalaire. بمعنى le produit scalaire هي واحد العملية جبرية، c'est une opération algébrique التي تربط بين متجهتين. إذا تيكون عندي دو فيكتور متجهتين، واحد العملية كتربط بيناتهم كتسمى لو برودوي سكالير. وماذا نحصل انطلاقا من هاد البرودوي سكالير؟ انطلاقا من هاد العملية نحصل على ماذا؟ نحصل على واحد لو سكالير ان نومبر غير، عدد حقيقي. إذا هنايا نعاود لو برودوي سكالير هي واحد العملية كتربط بين دو فيكتور نحصل من خلالها على ان سكالير. هذا هو التعريف العام. نختار مثلا دو فيكتور نون نول يو اف في، صافي متجهتين غير منعدمتين اللي هما يو اف في. لو برودوي سكالير ديال هاد الفيكتور يو باغ لو فيكتور في نكتب هنايا ترمزو ليه بهاد الطريقة هادي، يو تنكتب هنايا بوان في لو برودوي سكالير دو يو باغ في، صافي. دوك شوف هنايا التعريف قلنا ماذا؟ هي واحد العملية سيت اون اوبيراسيون كتربط بين دو فيكتور. واش كنحصلو من خلالها؟ كنحصلو على ان سكالير، يعني واحد العدد حقيقي، مثلا يقدر تكون تساوي جوج، تقدر تكون مثلا تكون كتساوي 3/5 الى اخره، المهم كتساوي شي عدد حقيقي. سي كلير صافي. دوك هذا يتسمى لو برودوي سكالير. وانتبهوا مزيان هاد لو بوين هذا ما كيعنيش عملية ديال الضرب بتاتا، حيت كنا قلنا في الاول بداية بلي لا يوجد جداء بين متجهتين، لو برودوي اونتر دو فيكتور سا نيكزيست با. دوك هذا كيتسمى لو برودوي سكالير. كتقرا لو برودوي سكالير دو يو بار في، ولا واحد التعبير اخر نستعملو دائما هو
U scalaire V. Parce que le point قراوها scalaire U scalaire V. اش كيعطيني هذا لو برودوي سكالير؟ كيعطيني دايما عدد حقيقي. دونك هنايا le produit scalaire de deux vecteurs non nuls du plan U et V est un nombre réel. يعني كيعطيني un scalaire, un nombre réel défini par quoi؟ هذا هو التعريف ديال اول ديال produit scalaire. دونك عندي هنايا le produit scalaire de U par V est égal à quoi؟ كيساوي اولا la norme ديال le vecteur V ديال le vecteur U pardon هو هذا فوا هنا فين كنديرو في هادي مكاينش هاد البوان مكاينينش فيه، كاينين البرودوي سكالير، ولكن هنايا عندي في عملية الضرب. دوك كتساوي لا نورم ديال الفيكتور U فوا لا نورم ديال الفيكتور V فوا كوا فوا الكوسينوس ديال هاد الكتابة اللي كتعرفوها لونغل اوريونتي، الزاوية الموجهة بين الفيكتور U والفيكتور V. هذا هو التعريف الأولي ديال لو برودوي سكالير اللي خاصكم تحفظوه تعقلوا عليه هاد التعبير هذا. دونك U سكالير V كتساوي كوا؟ كتساوي لا نورم ديال U فوا لا نورم ديال V فوا الكوسينوس ديال لونغل اوريونتي UV. صافي. دونك هذا كيتسمى لو برودوي سكالير دو U par V. On dit aussi U scalaire V. واحد لا remarque، اش كنا قلنا؟ هاد لو برودوي سكالير U فوا V اي كوا؟ سي ان نومبر ريال، واحد حقيقي. غنتأكدو منو انطلاقا من التعبير. شوف مزيان، لا نورم دو U كتعني سي اون ديستونس، كنا شرحناها في الاول. هنايا لا نورم سي اون ديستونس، مسافة، يعني سي ان نومبر. في لا نورم دو في سي ان نومبر ايغالمون. دونك عندي هنايا نومبر فوا نومبر في ماذا؟ الكوسينوس. الكوسينوس ديال الزاوية حتى هي كتعطيني ان نومبر. دونك هنا عندي اون فالور نيميريك فوا اون فالور نيميريك فوا اون فالور نيميريك، جزء ديال 3 اعداد. جزء ديال 3 الاعداد كيعطيني عدد، اذا هذا كله عدد، اذا لو برودوي سكالير كيعطيني عدد حقيقي. صافي. دونك هادي هي باش نتاكدو بلي فعلا لو برودوي سكالير سي ان نومبر، سي ان سكالير. هنايا في هاد التعريف هذا اش كنا حطينا كشرط؟ قلنا بلي لي دو فيكتور U اف في غير منعدمين، نون نول. ايوا الا كان شي واحد من هاد لي فيكتور نول، الا كان U ولا V نول، هذا هو التعريف الثاني. سي لان دي فيكتور U ou V est nul alors U scalaire V est égal à 0. صافي. دوك هنا غنكتب 0، ما غنكتبش لو فيكتور 0. انتبهوا، هذا خطأ شائع تيديروه التلامذ، تكتبوا الا كانت مثلا شي واحد من لي فيكتور نول تكتبوا U سكالير V كتساوي لو فيكتور نول. اش كنا قلنا لو برودوي سكالير تاع النومبر ما عمرو ما يكون متجه. فرقوا ما بين المتجهة المنعدمة الفيكتور نول اي لو نومبر 0، لا علاقة بيناتهم. هادي راه متجهة منعدمة وهذا العدد 0. اذا هنايا تنكتبو الا كان U ولا V منعدمة غنكتبو لوغ برودوي سكالير كيعطيني لو نومبر 0. وباش تفهموا هاد ليكسبرسيون ديال لو برودوي سكالير جيومتريكمون بارلون، نشوفو هاد المتجهاتين مثلا. هاد الاكزومبل عندي هنايا، هادي مثلا هو الفيكتور U وهنايا مثلا هو الفيكتور V. دونك اش قلنا لو برودوي سكالير U فوا V est égal à quoi؟ لا نورم ديال U يعني هاد المسافة هادي فوا لا نورم ديال ماذا؟ ديال V، هاد المسافة هادي. دونك تساوي لا نورم ديال U فوا لا نورم ديال V فوا الكوسينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم، نسميها مثلا تيتا. إلا بغيت نحدد الكوسينوس ديال الزاوية بيناتهم غنحاول ندير ترانسلاسيون، الإزاحة ديال المتجهة نجيبها هنايا. دوك تعبروا بطبيعة الحال كيف العادة بالبيكار، ديك الطريقة اللي كنا شفناها في الدورة الأولى. دوك هنايا هادي إلا بغيت ندير الإزاحة هنايا تنجي هنايا بحال هكا، بحال باش تكون متوازي أضلاع. هنايا شوية خطأ بحال هكا مثلا. دونك هذا وشنو فين هو لونغل تيتا؟ هو هذا لونغل تيتا. صافي. دونك هذا باش مثلنا هاد
هاد لي دو فيكتور هنايا حاولت نمثلتهم باش نبين لكم كيفاش نحددو هاد الزاوية تيتا، هي هادي on a fait la translation. هنا نعطيكم ان اكزومبل نحاول نطبقو في هاد لا ديفينيسيون اللي شفنا دابا على البرودوي سكالير. عندي دو فيكتور U F V تيل كو لا نورم ديال U شحال كتساوي 2، لا نورم دو V تيكال 3، و لونغل اورينتي UV كيساوي plus sur 4 plus 2kp. Donc هنايا une deuxième écriture ديال l'angle orienté كنا شفناها في الدرس السابق ديال calcul trigonométrique. Donc تنقولو angle orienté congru avec pi sur 4 modulo 2p. السؤال هو calculer le produit scalaire U fois V. حيت هذا ممكن نحسبوه كنا هذا حتى النمبر هو عاد حقيقي. إذا غنستعملو التعريف. شنو التعريف؟ produit scalaire de U fois V هو la norme ديال U fois la norme ديال V fois الكوسينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم، ونعوضو شحال كتساوي لا نورم ديال U 2 fois la norme ديال V 3 fois الكوسينوس ديال الزاوية لونغل اورينتي UV شحال كتساوي لونغل اورينتي UV بي سو 4. كتعرفو بلي الكوسينوس ديال بي سو 4 هو راسين 2 sur 2. ديرو هنايا الجداء اختزلو جوج مع جوج غتبقى 3 فوا راسين دو 2. دوكا نتوما شفتو برودوي سكالير كيساوي ان نومبر. نفس الطريقة نتوما عندكم اون ابليكاسيون تحاولوا تطبقوا فيها هاد الخاصية هادي لا ديفينيسيون. عندكم دابا ماشي يو في، بدلنا استعملت هنا فيكتور ا بي فيكتور ا سي، و لونغل تيتا اللي بيناتهم لونغل اورينتي هو تيتا. السؤال الاول حسبوا لو برودوي سكالير ا بي فوا ا سي. عندكم لا نورم ا بي شحال كتساوي، ا سي شحال كتساوي، الزاوية تيتا عندي تاهي معلومة. السؤال الثاني بغينا نحددو هاد المرة الزاوية تيتا. هاد الزاوية تيتا اللي كتكون بين متجهتين entre les deux vecteurs، وعندي ماذا؟ عندي لا نورم ديال ا بي وعندي لا نورم ديال ا سي وعندي لو برودوي سكالير حتى هو معلوم. بغيتكم تحددو الزاوية. دوك انطلاقا دايما من هاد التعبير غتحددو الزاوية تيتا اون راديون. من بعد غنمرو لواحد لي بروبريتي على لو برودوي سكالير. دوك عندنا 3 vecteurs U, V, W du plan. Première propriété, le produit scalaire UV, pardon, est égal à quoi? Est égal à V scalaire U. Donc je répète, U scalaire V est égal à V scalaire U. هاد la propriété اللي بغيت نبينها غنمشي للديفينيسيون ديال البرودوي سكالير. دوك عندي اولا U scalaire V. U scalaire V est égal à quoi? La norme de U fois la norme de V fois le cosinus ديال الزاوية بين U fois UV. الزاوية بين UV هي هادي هي تيتا. دابا بغيت الثانية، بغيت V scalaire U. V scalaire U est égal à quoi? est égal à la norme de V الأول fois la norme ديال U fois الكوسينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم من في ل U. من في ل U، شوف من U ل V هي تيتا اونغل اورينتي تيتا، إذا من في ل U غتكون هادي العكس. لوبوزي ديال تيتا دوك هي تكون ناقص تيتا، دوك الكوسينوس ديال موان تيتا. وكيف داير الكوسينوس ديال موان تيتا والكوسينوس ديال تيتا كتعرفوهم؟ عندي هنايا إلا عندي هادي هي تيتا هادي هي موان تيتا، عندهم لو ميم كوسينوس، دوك هاد الكوسينوس متساويين. دوك هاد التعبير وهاد التعبير متساويين، وبالتالي U scalaire V كتساوي V scalaire U. فوالا هادي هي البروبريتي الأولانية. دوزيام بروبريتي U scalaire la somme entre V et W. هنا بحال غنديرو شي نشر، هي U scalaire V بلس U scalaire W. بحال كنشرو، بحال كنوزعو U على ما بداخل الأقواس. troisième بروبريتي، هنا عندي واحد الفيكتور اللي هو ألفا U مع ألفا سي ان سكالير عاد حقيقي. دوك هذا سي ان فيكتور فوا ماشي فوا سكالير في. دوك عندي ان فيكتور سكالير في، ممكن نحيدو هاد سكالير ألفا نضيفو هنايا غتساوي
U scalaire alpha V, ou l'entrejeu tous les alpha fois le produit scalaire entre U et V. Et dernière propriété, il y a U scalaire U. Le produit scalaire entre deux vecteurs qui sont égaux. Donc U scalaire V, il y a la norme de U au carré. هذه ممكن تبينوها انطلاقا من التعبيرات. Donc U scalaire U scalaire U, et la norme de U fois la norme de quoi? De U fois le cosinus ديال الزاوية اللي بيناتهم. شنو هي الزاوية اللي بين U و U؟ هي الزاوية صفر، والكوسينوس ديال زيرو هو واحد. دوكا جات مشات اللي هي واحد، شحال يبقى في الأخير؟ norme de U fois la norme de U, et la norme de U au carré. Voilà.